السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بكل خير وسعادة وهنا. طبعا احنا داخلين على الشتاء، واحنا عارفين طبعا ان الشتاء بيعوز طول ما احنا قاعدين كده نفضل ننقنق علشان ندفي جسمنا. فاحنا هنعمل مع بعض النهاردة الترمس الحلو. هناكل منه، مهما ناكل منه جسمنا ما يزيدش، وكمان طعمه حلو جدا. دلوقتي انا نقعت الترمس من بالليل لتاني يوم. ممكن تنقعيه كمان 4 ساعات، يعني اقل حاجة 4 ساعات ما يقلش عن كده. وده شكله بعد ما نقعته، ده شكله تاني يوم. هبدأ بقى احطه على النار واسيبه يستوي براحته، بس ما يتهريش، يعني يا دوب تدوقيه كده تعرفي تاكلي منه، ما يتهريش قوي معاكي. كده بعد ما استوى كده يا حبيبي، بعد ما استوى طبعا مية الترمس دي مش هنرميها، هنغسل بيها الشعر. حلوة جدا للشعر وللقشرة، تبقى جميلة جدا للشعر طبعا، ما ترميهاش. كده بعد ما صفيت الترمس حطيت كده المية، وبحط مقدار الملح اللي يكون مظبوط معايا. عاوزاه يكون دلع شوية، عايزاه يكون ملحه مظبوط، ده يعني الملح حسب راحتك انتي. قلبته كده، وطبعا ممكن تبدأي تاكلي منه دلوقتي. الترمس الحلو بيتعمل ويتاكل في نفس اليوم، ما بقاش زي الترمس اللي هو البلدي، لا بيتاكل في نفس اليوم. ان شاء الله تجربوه بالطريقه دي وبجد هيعجبكم جدا. طبعا زي ما انا قلت لكم، يا الشتا بيحب النقنقه كده. يلا بقى، قومي بقى هاتي الترمس واعمليه بطريقتي، ان شاء الله هتعجبك جدا. وكمان ممكن تعملي جنبه حلبة منبتة، بتبقى جميلة جدا جنبه. وممكن كمان تحطي على الترمس شوية ملح وشطة وعصرة ليمونة، وتقلبيه كده وتبدأي تاكلي منه، بيبقى جميل برضو جدا. وكمان كان في معلومة كنت حابة اقولها لكم، ان الترمس مفيد جدا لمرضى السكر. يعني لو اي حد عنده السكر ياكل الترمس هيظبط معاه السكر ان شاء الله. كده خلصت معاكم الفيديو بتاعي، وان شاء الله انتظروني في فيديو جديد جامد جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.